السلام عليكم، اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من الهبيده. من بعد كاس العالم واحنا غبنا فتره كبيره. من بعد كاس العالم والواحد مش عايز يتكلم في الكوره. الاداءات اللي احنا شفناها في كاس العالم غيرت نظرتنا تماما عن كره القدم. حقيقي اتمتعنا ببطوله كاس العالم، لكن جاء الوقت بقى ان احنا نشوفه حاجه تانية، نتكلموا على اي حاجه تانية غير كاس العالم. الفريق اللي انا عايز اتكلم عنه النهارده هو ارسنال في الدوري الانجليزي، اللي مقدم موسم رائع في الدوري الانجليزي. ارسنال واخد البطوله السنه دي جد جد جد. مايكل ارتيتا عامل فريق قوي جدا، اذا كان على مستوى نص الملعب او الدفاع او حتى خط الهجوم اللي فيه 2 لعيبه نضجوا بشكل كبير جدا مع ارسنال، وهو مارتينيلي وبوكايو ساكا. كلنا شفنا بوكايو ساكا مع المنتخب الانجليزي اللي كان مقدم اداء رائع مع المنتخب الانجليزي في كاس العالم. حقيقي احنا شفنا لاعب فارق تماما عن كل اللعيبه اللي بتلعب معاه في المنتخب. بوكايو ساكا تحس ان هو بيلعب كده ان هو لاعب بقاله حوالي 7-8 سنين بيلعب، ما تحسش خالص ان هو لسه لاعب شاب ولسه في اول مشواره الكروي. لا، ده لاعب ناضج بشكل كبير، بيقدم مستويات رائعه، اذا كان على خط الهجوم، اذا كان في مسانداته الهجوميه الجباره او حتى في مسانداته الدفاعيه. ثلاثي خط وسط فريق ارسنال حقيقي مقدمين موسم رائع. جرانيت شاكا وتوماس بارتي ومعاهم مارتن اوديجارد اللي عاد اكتشاف نفسه مره ثانيه من بعد رحيله من ريال مدريد. قدر ان هو يكتشف نفسه تاني في ارسنال. ميكيل ارتيتا بيديله ثقه غير طبيعيه. وايضا برضو جرانيت شاكا اللي بيقدم مستويات رائعه بعد ما كان مثال للسخريه وللضحك والكوميكس عليه في سنواته الاولى مع ارسنال. قدر ان هو يثبت نفسه. جرانيت شاكا مع توماس بارتي عاملين ثنائيه جباره في نص الملعب، دفاعيه جباره غير مسانداته الهجوميه، وقدر ان هو يسجل في كذا مباراه قبل كده. لكن حقيقي ميكيل ارتيتا انا عايز اشيد بيه، بس انا في مشكله بتواجهني مع ارسنال، ان هو لو اللعيبه اللي موجوده دلوقتي اذا كان مارتينيلي او بوكايو ساكا، لا دول اللعيبه دول لو اتصابوا، مين اللي موجود على الدكه ممكن ينزل ياخد مكانهم؟ او مثلا غابوا في ماتش اتطرد، ايا كان طرد اصابه، مين اللي موجود على الدكه هيحل مكانهم او يقدر يقوم بالادوار اللي هم بيقدموها؟ الحاجه الوحيده اللي ممكن يعمل كده هو سميث رو. تمام، هو اعتقد ان هو مش اللي هو مثلا يقدر يشيل مثلا مكان بوكايو ساكا او مارتينيلي لوحده، لا. ارسنال محتاج يدعم صفوفه بصفقات قويه في الشتاء عشان الدكه بتاعته تكون اكثر قوه ويتحمل طول الموسم. الفرق بينه وبين مانشستر سيتي واسع شويه، خصوصا ان السيتي تعادل في اخر مباراه 1-1، فهو عنده فرصه كبيره جدا ان هو يوسع الفرق بينه وبين مانشستر سيتي، وممكن نشوف ارسنال بيتوج بالدوري الانجليزي مره اخرى بعد غياب طويل جدا على منصات التتويج الدوري الانجليزي طبعا، لان هو خد بطولات كاس قبل كده في الفتره الاخيره. لكن الدوري الانجليزي لا، غايب عنه بقاله كتير جدا، من ايام طبعا هنري والناس الجيل هنري الكبير اللي قدر يحقق بطوله الدوري. من بعدها ما شفناش ارسنال بيفوز ببطوله الدوري تاني. فازوا وقدموا ماتشات عظيمه بعد ما رجعنا بكاس العالم، وخصوصا ماتش ويست هام تحت اعين ارسن فينجر وتيري هنري. قدروا يقدموا ماتش رائع جدا وفوزهم بنتيجه 3-1 بحد ذاته شيء رائع جدا. كلنا توقعنا ان كنا خايفين على فريق ارسنال ان هو بعد ما يرجع من كاس العالم، بعد ما نرجع من كاس العالم نلاقي فريق ارسنال مهزوز، او مثلا ما يبقاش بنفس القوه اللي كان عليها قبل كاس العالم. لا، ده احنا لقينا فريق ارسنال بيلعب بنفس القوه، ماشي من بدايه الموسم بشكل كويس جدا، منظم صفوفه بشكل كويس. ميكل ارتيتا مجمع اللعيبه وعامل روح رائعه جدا بين اللعيبه. يعني بيدي طبعا لمحمد النني. اتمنى طبعا ان ارسنال يفوز بلقب الدوري الانجليزي عشان يبقى عندنا لاعبين من مصر خدوا لقب الدوري الانجليزي بعد محمد صلاح ياخدوا النني. هيبقى عندنا 2 لعيبه قدروا ان هم يفوزوا بالدوري الانجليزي، هيكون شيء رائع جدا. لكن انا فعلا منبهر جدا بفريق ارسنال السنه دي. انا مش من مشجعي فريق ارسنال الانجليزي، لكن بحب اتفرج عليهم. احب ان انا اشوفهم ان هم بيفوزوا بلقب الدوري الانجليزي، ماتشاتهم كويسه، بيقدموا ماتشات رائعه. لكن انا مش مشجعيهم، لكن انا السنه دي فعلا انا حابب جدا ان انا اتفرج على ماتشات ارسنال، حابب جدا اشوف طريقه اللعب اللي عملوا بيها بكل ثقه، مش خايفين. الدفاع بقى يطمن ارسنال بشكل كبير، غير طبعا السنوات اللي فاتت كنا شايفين عك جديد كبير في الدفاع ايام ديفيد لويز وايام طبعا اسكان كولوسيفيتش. وانا شايف ان بين وايت، تركيبه بين وايت وصليبه وجابرييل
ومعاهم الناحيه الثانيه اسكان تيرني او اسمه ايه زينيتشينكو. الصراحه اي واحد فيهم بينزل بيقدم على مستوى عالي. ميكل ارتيتا اتبع اسلوب في الصفقات الصيف اللي فات، ان هو كان بيروح يجيب اللعيبه بتاعته من مانشستر سيتي. لعيبه مانشستر سيتي جاهزه، اذا كان جابريل خيسوس او زينيتشينكو، لا وهو باصص. وكان في لعيب تاني برضه عايز يجيبه من السيتي وهو برناردو سيلفا، كان في كلام لكن الصفقه وقفت تماما، وكان دخل فيها برشلونه لان كان بشكل كبير برناردو سيلفا كان هيروح يلعب في برشلونه. لكن ارسنال قدر ان هو بميكل ارتيتا والمجموعه اللي معاه ينافسوا في الدوري الانجليزي ويتصدروا الدوري الانجليزي بكل قوه، والصراحه هم يستحقوا دوت. تعرضوا لضربه قويه جدا باصابه جابريل خيسوس، لكن مفيش اي مشكله. انكيتيا بينزل وبيقدم مستويات رائعه وبيسجل ومفيش اي مشكله. الفريق ماشي زي القطر، مفيش حد قادر يوقفه حتى الان. عندهم ماتشات صعبه جدا جايه، اذا كان قدام مانشستر سيتي هيكون ماتش صعب جدا. انا مستني الماتش ده بالذات، لان هو ده هيكون ماتش فاصل لارسنال في موسم ارسنال السنه دي. لو قدروا ان هم ياخدوا نتيجه ايجابيه من مانشستر سيتي، انا من دلوقتي اقول لكم ان ارسنال هيفوز بلقب الدوري الانجليزي. بس هو ده اللي كنت عايز اتكلم عليه، وهو فريق ارسنال اللي بيقدم موسم رائع جدا. هتشوفونا في حلقات جايه هنتكلم فيها عن الدوري الانجليزي بشكل عام وكل فرق الدوري الانجليزي، وهنتكلم عن الماتشات الجوله اللي جايه. استنونا طبعا، وما تنسوش طبعا ان الشهر ده والشهر اللي جاي هو موسم دوري الابطال بالنسبه لنا. كل بيستنى ماتشات دوري الابطال اللي بتبقى في شهر 2، ان في ماتشات قويه جدا، خصوصا ماتش باريس وبايرن ميونخ وماتش ليفربول وريال مدريد. وفي حلقه عن ليفربول ان شاء الله هتنزل قريب، هنتكلم فيها عن مشاكل ليفربول والحاله اللي هم وصلوا لها وهم محتاجين ايه عشان يرجعوا مره ثانيه، وصفقه جاكبو اللي بيقدروا يخلصوها من فريق الهولندي. هنشوفه هيقدر ينسجم مع المجموعه ولا لا. وكده تنتهي حلقتنا، واستنونا في حلقات جايه. يلا السلام عليكم.